سلام عليكم حج ماهر، يا حبيبي شلون الصحة؟ طبعا احنا متأكدين من امكانياتك وقدرتك على تحقيق المعدل اللي انت ترغب به ان شاء الله، ونتمنى لك الموفقية، واحنا اللي علينا ان شاء الله نوفر لك الاجواء اللي تناسبك، ونتمنى لك الخير وندعو لك بالخير انت وجميع اصدقائك. الو فاطمة حبيبتي، انت بطلة واحنا فخورين بيك كلنا، وان شاء الله هالسنة ترفعين راسنا بالمعدل العالي وتعبك ما يروح. هلو سراوي حبيبتي، شلونك ماماتي؟ أتمنى يعني أمنية من كل قلبي بالمعدل العالي اللي ترفعين بيه راسي وراس أبوك. حياتي انت قدها وردود. يا سوسو حبيبتي، أريدك تشدين حالك وتجيبين معدل حلو.